السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير، نتمنوا تكونوا بخير وعلى خير. بغيت ندير كيكة بالتفاح نشاركها معكم ان شاء الله. 7 المعالق ديال السنيده، 7 المعالق ديال الحليب، بيضه، كاس ديال الزيت، خمارة، نكهة الفاني، قبصه ديال الملح، و7 المعالق ديال الدقيق. الا تقدروا تزيدوا، الا ما نشفاش، الا بقات جارية تقدروا تزيدوا الدقيق. التفاح كتقطعوه بحال هكا، كتقطعوا عليه الخل ولا الحامض باش هكا ما يكحالش. نجمعوا الكل ونرجعوا معاكم. كنجمع الكل وكنخلي هادشي فيه حتى الاخر، عاد كندير الخميره. من بعد ملي جمعت كلشي كندير واحد المعلقة ديال بحال هكا، كنطلق عليها الخميره صافي، كنخلط 7 المعالق ديال الدقيق راني قلتها. ها هي دهنا المول بالدقيق وخويناها. دابا غنستفو التفاح. الطريقة ديال التفاح كديري ليه بحال هكا، دابا بعد ما ساليناها بحال هكايا ناخذ شوية القرفه بحال هكا ندردرو عليها. ونديرو لها حتى السنيده. هي كيكة سالات، راح نذوقوها معاكم باش تشوفوها. راه كتجي الروعة، شوفوا كيف كتجي رطبه. نتمناوكم تجربوها بالصحة والراحة. شكلها.